كيكة الليمون على طريقتي، أكثر كيكة منعشة ممكن تجربوها. والله ما بالغ إذا قلت لكم طلعت أطيب كيكة ماكلتها بحياتي. ثقوا بيا وجربوها، وأنا منتظرة آرائكم وتطبيقاتكم. للتحضير استخدمت سكر فاكهة وممكن العادي، وضفت له قشر الليمون ولابستهم لتعزيز النكهة. نحتاج بيض وحليب بدرجة حرارة الغرفة وعصير ليمونتين، ضروري انتو تعصروها حتى يكون fresh. وضفت الزيت، واخر شي ضفت الفانيلا والشكر. ممكن تستخدمون المضرب اليدوي او خلاط الكيك. المواد الجافة هي الطحين، ملح، baking powder و baking soda. وخلطت كل المكونات سوا، وما نبالغ بالخلط بهاي المرحلة، مجرد يتجانسون. وممكن تضيفون اللي تحبوه، أنا ضفت كشمش أصفر. وبتبسي مدهون درت الخلطة. معلومات الشوي كتبت لكم إياها أسفل الفيديو. ولتحضير طبقة الجبن نحتاج جبن كريمي بدرجة حرارة الغرفة وقشر ليمون، وضفت له العسل والفانيلا، وراح يطلع أطيب جبن حلو ممكن تجربوه، وممكن تستخدموه بالحلويات أو ويا التوست. وبس، بالعافية.